وياه ونزيد نسمع وحده تقول لي صحة فيك راكي خدامه عند روحك. اختي كان جيت خدامه عند الناس نخدم 8 سوايع ونخرج، بصح كي تكوني خدامه عند روحك تخدمي 8 سوايع، 10 سوايع، 12 ساعة، تخدمي الجمعة، تخدمي السبت، تخدمي العيد، عيد كبير، عيد صغير، المولود، تخدميهم كاع كاع، ما كاش fin travail.